زي ما انتم شايفين احنا بنفتح الضرفه قدام حضراتكم اهي ونقفل، مفيش اي حاجه. عندك ادي واحد، ادي اثنين، ادي ثلاثه، ثلاث طرف. نعمل ايه عشان نشوف الكلام والحلويات؟ بنشيل اول حاجه كده، نعمل الشكل ده كده زي ما انت شايف. ادي اول رف شاي، تمام. نيجي بعد كده لتاني رف، برضه تاني رف شاي. باجي بعد كده ثالث رف بنفس الوضع اتشال. نيجي كده بكل صراحه وكل سهوله المفتاح اهو، واروح جاي حاطه هنا كده. بص انا ما عملتش اي حاجه اهو، عملت كده واروح جاي عامل كده. بص يا باشا بقى كده ايدك، شايف الدنيا اللي اتفتحت هنا؟ الجنب اللي انت شايفه ده كله قدامك اهو. بص بقى ارفف، يعني اللي انت شايفه ده كله قدامك ارفف، يعني رص اللي انت عايزه كله وما تشيلش هم حاجه. شيل يا باشا وحط اللي انت عايزه كله. زي ما انتم شايفين الضرفه بتفتح وتقفل بكل